دونك دابا غادي نهضروا على لا كونتيفيكاسيون ديال لي فيبراسيون في دي ريزو، يعني ندخلوا لا تيوري كوانتيك. الفيزيك ديما ما يمكنليش نهضر على لي زاتوم وما نهضرش على الكوانتيك. اون فوا كندخل لو موند ديال لي زاتوم خصني نهضر على لا تيوري اونديلاتوار ديال لا لوميير، نهضر على لا كونتيفيكاسيون ديال لينيرجي، نهضر على لي فونون اللي هي لا نوسيون اللي غادي تجيني جديده. Donc la théorie ondulatoire de la lumière est incapable d'expliquer les deux phénomènes suivants. Donc هادشي كنعرفوه من لا ميكانيك كوانتيك بان الا اعتبرت لا لوميير كوم اون لوند اللي هي الكترومagnétique ما يمكنليش نفسر l'effet photoélectrique ou l'évolution de l'intensité rayonnée en fonction de la longueur d'onde par un corps chaud pour des longueurs d'onde dans le domaine UV. هذه كنا هضرنا عليها هي لا كاتاستروف UV. دونك 1905 غادي يجي اربي اينشتاين غادي يقول لي بان كاين دي كوانتا دينيرجي، يعني لا ماتيير كتيشونجي l'énergie مع la lumière par des quantas, يعني par des quantités bien définies, ماشي quelconque, ماشي d'une manière quelconque, mais par des quantités اللي هي bien définies. donc هادشي كتعرفوه ديجا mécanique quantique. définition ديال les photons كنعرفوها هي une quasi particule ولا une particule de masse nulle و l'énergie ديالها هي h nu. l'impulsion ديالها هي h bar oméga ou h nu على c او لا h على lambda. دابا غادي نهضروا على لا بارتيكول اللي هي جديده اللي هي لو فونون. دونك لي فونون غير باش نفهموا هذا الكونسيبت ديال الفونون، حيت شي بعض المرات ما كنطرحوش واحد التساؤلات. اوكي، علاش ما كنطرحوش تساؤلات؟ مثلا فاش كنقول فيبراسيون، الفيزيائي ما يمكنليش تقول له فيبراسيون، خصو يفهم شنو هي فيبراسيون. وباش يفهم فيبراسيون مثلا عندي واحد لاطوم وواحد لاطوم بعيده، دابا فاش نزوميو على لي زاتوم يبانوا لي هكا، اتوم هنا واتوم هنايا واتوم هنايا. مثلا كنعرفوا بان لي زاتوم بيناتهم حتى شي حاجه، ياك بيناتهم لو فيد، ما كاين والو. فاش كتوصل مثلا واحد لوند كنصيفط واحد، فاش كتوصل لهادي اولا فاش كنحرك هادي للفوق ونهبطها لتحت، كاينه واحد لانفورماسيون كتكومونيكا لهادي. دونك كاينه اون سورت دانفورماسيون كتكومونيكا لهادي، كتقول لها راني طلعت للفوق، حتى انت خصك تطلعي للفوق اولا حتى انت خصك تهبطي لتحت. لي فيزيسيان هاد لانفورماسيون كي سو بروباج فهاد ما بين هاد لي دو زاتوم او لا لونغاج ما بين هاد لي زاتوم كيتسموا لي فونون. علاش لي فونون؟ كنقول بان هذا باش يقول لهذا خصك تطلع، راني طلعت خصك انت تطلع، ولا راني هبطت خصك انت تهبط. الا كانت بونش مثلا عندهم نفس الفاز اون فاز، شنو خصو يصيفط له؟ كنقولوا بانه باش كيتكومونيكاو بلي فونون، يعني هذا كيصيفط واحد الفونون اللي هو صغير بزاف كيصيفطوا لهذا، وفاش كيشدوا هذا كيعرف هذا راه طلع حتى هو خصو يطلع. اوكي، دونك هكا لي فيزيسيان كيفهموا لي فورس. لا نوسيون دو فورس راه عند نيوتن. فاش كنقول فورس راه هذا ان كونسيبت اللي هو نيوتونيان. شنو هي لا ديفينيسيون ديال فورس عند نيوتن؟ كيقول لك هي شي حاجه انفيزيبل، شي حاجه انفيزيبل ما يمكنليش نشوفها. مي من بعد لي فيزيسيان قال لك ما يمكنليش نهضر على فورس، ما كاينش حاجه شي حاجه ما انفيزيبل، اولا كيقول لك فيل بحال واحد الحبل اللي هو انفيزيبل. اوكي، لي فيزيسيان ما كيتقبلوا سيرتو لي فيزيسيان اللي هما ديال لا ماتيير، يعني ديال لي زاتوم وديال لي بارتيكول. فاش غادي يجي فاينمان وقبل منه جو بونس فيرمي والناس اللي يهتموا بهاد لي كازي بارتيكول غادي يقول لك لا نوسيون دو فورس باش غادي نعوضوها بلا نوسيون ديال كازي بارتيكول. يعني غادي يفهموا هنا، غادي يبدلوا لك لي نوسيون كاملين ديال اللي كتعرف. مثلا الجرافيتاسيون، الارض عندي الارض مع القمر، نقول بان بيناتهم حتى شي حاجه ولا كاين واحد القوه. لي فيزيسيان ديال الموديل ستاندار او لا ديال لي زاتوم شنو كيقول لك كاين واحد لانفورماسيون، وهاد لانفورماسيون على شكل دي بارتيكول او لا دي كازي بارتيكول. وهاد لي كازي بارتيكول بالنسبه للغرافيتي كنسميهم دي غرافيتون. بالنسبه للالكترومagnétisme مثلا عندي الكترون والكترون، فاش كنقربهم فاش كيقربوا بيناتهم شنو كيوقع تنافر. علاش؟ حيت عندهم يعني كنقول بان لا فورس مي في لا فيزيك ديال الموديل ستاندار كنقول بان هذا الالكترون كيصيفط لهذا واحد الفوتون، وهذا الفوتون هو اللي كيقول لهذا خصك تحز ليه، راه كاين واحد الفوتون هنا كحز ليه ليه. يعني هنا فين هكا كتم لي زانتيراكسيون. دونك هادو بدلوا لا نوسيون ديال لي زانتيراكسيون، المفهوم ديال لا فورس بلي كازي بارتيكول.
دونك اي حاجه، دونك اي فورس في العالم عندها الكازي بارتيكول اللي تابعه لها. بالنسبه لي فيبراسيون، الكازي بارتيكول ديال لي فيبراسيون كيتسموا لي فونون. اوكي دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشرح، حيت هادشي صراحه خصك تفهم بزاف ديال الدومين باش قيبان لك هذا الشيء. ما تبقاش تاخذ غير الكونسيبت ديال الفونون جينيرال وما تفهموش علاش. دونك الفونون كما تا غادي يكون لينيرجي ديالو غادي تكون كونتيفي، هو اللي غادي représenter les ondes élastiques ou les vibrations en réseau. Les vibrations thermiques des solides sont formées de photons excités thermiquement. Donc les vibrations, même que les vibrations, même que sans parler des phonons, donc les ondes sonores de les cristaux sont formées des phonons. L'énergie ديال الفونون تقريبا عنده نفس لا فورم ديال الانرجي ديال الفوتون، يعني ان بلس ان دومي اشبار اوميغا ديال لوسيلاتور هارمونيك. علاش؟ حيت كنعتبر بان اوسيلاتور هارمونيك يعني لي زاتوم كيتصرفوا بحال دي اوسيلاتور هارمونيك اللي هما كوانتيك. كنعرفوا بان الانرجي ديال الاوسيلاتور هارمونيك كوانتيك شنو هي الانرجي الا بقيتو عاقلين. دونك خصكم تكونوا عاقلين، هذه هي اشبار اوميغا ان بلس ان دومي. هذه بالنسبه بيان سور لأون ديمونسيون. اوكي ان اكس نورمالمون كنا كنديرو هكا ان اكس. الفونكسيون دوند كتكتب على شكل ا سينوس كا اكس هكا. و فونكسيون دوند بيان سور سي نوند لي ستاسيونير. اوكي دونك هادشي اللي خصكم تكونوا تربطوا ديما تربط الفيزيك كوانتيك مع الفيزيك دو ماتيريال باش تفهم. Ok, donc il découle, il apparaît à la fois que les phonons et les photons et découle de leur équivalence d'un oscillateur harmonique quantique de fréquence nue. Donc, nous avons vu du jet, ciao ciao.